السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد تسليما كثيرا. فضلا وليس أمرا اعملوا سبسكرايب للقناة وتفعيل جرس الكل ولايك للفيديو عشان يوصلكم مني كل جديد. هكلمكم النهارده ان شاء الله جايلكم فيديو جديد عن القرنفل، فوائد القرنفل. القرنفل والقرفة والحبهان والعديد من البهارات الأخرى تحتل مكانة ثابتة في كل مطبخ. هذه التوابل عطرية ولها استخدام مكثف في الطبخ اليومي، وما يزيد من شعبيتها هو استخدامات الطب لاحتوائها على العديد من العناصر الغذائية والأساسية، وكانت جزء من الممارسة الطبية التقليدية منذ دهور، وإذ تم تناولها بالكمية المناسبة فقد تساعد هذه التوابل في تعزيز المناعة والوقاية من الأمراض الموسمية وتغذيتنا من الداخل. الفوائد الصحية للقرنفل. القرنفل هو أحد أشهر التوابل في المطبخ، ويعمل القرنفل كعلاج منزلي للسعال والبرد والألم وآلام الرأس. إنه محمل بخصائص مضادة للالتهابات والفيروسات، وطارد للريح ومضادات للانتفاخ، وتساعد كمان على منع البرد والإنفلونزا. ويعتبر زيت القرنفل من أغنى مصادر ومضادات الأكسدة. يستخدم كمطهر ومسكن للآلام، خاصة آلام الأسنان والمعدة. يحتوي القرنفل على مادة النيجريسين المعروفة بتحسين حساسية الأنسولين، مما يمنع كل رغبتنا الشديدة في تناول الحلويات. يمكن أن يساعد في السيطرة على الرغبة الشديدة في تناول السكر، ويمكن أن يساعد القرنفل برضو أيضا في منع آلام الأسنان ورائحة الفم الكريهة، وعسر الهضم والغثيان والقيء. طريقة تناول القرنفل: لا تمضغ ولا تبتلع. القرنفل يعني بناخد واحد منه كده، يعني بنمصه فص أو فصين من فصوص الأطول، يعني فترة ممكنة، يعني احنا مش بندوه، بنمصه دوت، يعني ايه أطول فترة ممكنة يعني كدهوت يعني. وبكده يبقى الفيديو بتاعنا كده خلاص النهاردة، ورب يكون الفيديو عجبكم إن شاء الله وتستفادوا منه بإذن الله. واستنوا إن شاء الله فيديوهات مفيدة تانية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.